أعزائي المشاهدين، أهلا وسهلا فيكم وأول حلقة من برنامج مطبخ منال لشهر رمضان الكريم. مبارك عليكم الشهر، أتمنى لكم دائما أوقات سعيدة. برنامجنا هالسنة كتير مميز. خلوني في الأول أشكر معي الفريق العمل المتكامل، وأشكر قناة أبو ظبي برضو لمساهمتهم دائما ومشاركتهم معنا سوا ليطلع هالبرنامج بالشكل اللي انتم عم بتشوفونا فيه. احنا برنامج معنا ضيفة مميزة، برحب في نوال. شكرا. نوال معانا حتكون في ال30 حلقة، حتشارك معانا في هي حتبقى بتساعدني، هي حابة تكتسب بعض المعلومات. فنوال شو رأيك في هالفكرة؟ أنا كتير بشكرك إنه ضفتيني على البرنامج، وأنا كتير حابة أتعلم أشياء كتيرة من البرنامج، طبخ وكل شيء، وإن شاء الله. أنا برحب فيك نوال، وإن شاء الله حتحب المطبخ أكتر إن شاء وأكتر الله. ونوال عارفينا عن دراستك. أنا إن شاء الله أول سنة بالجامعة وحابة أفوت الطب وحابة أتعلم. حلو، يعني حتدمجي ما بين علم الطب وعلم الطهي. لا لازم. طيب أعزائي المشاهدين، أتمنى لك التوفيق نوال، وإن شاء الله في هالحلقات هذه شوي شوي فعلا حتكتسبي مهارة حلوة. أعزائي أحلقتنا اليوم الأول. أعزائي حلقتنا الأولى ووصفتنا الأولى للطبق اللي حنقدمه حي رمضان الكريم. نشوف سوا الوصفة. فطيرة باللحم. مقادير العجينة: 3 كوب دقيق، 1 ملعقة صغيرة ملح، 1 ملعقة كبيرة سكر، 1 ملعقة كبيرة خميرة فورية ناعمة، 1 ملعقة صغيرة بيكنج باودر، 2 ملعقة كبيرة حليب مجفف، 1 بير زعتر، 2 ملعقة كبيرة زيت ذرة، 200 جرام لحم مفروم، 2 عود بصل أخضر مفروم، 2 فص ثوم مهروس، ربع كوب فلفل أحمر حلو مفروم ناعم، ربع كوب فلفل أخضر حلو مفروم ناعم، ربع كوب بقدونس مفروم، 1 قرن فلفل أخضر مفروم، 2 حبة كبيرة بيض صغيرة ملح، 1 ملعقة صغيرة كركم، وربع ملعقة صغيرة فلفل أسود. خليط التلميع: 1 حبة من صفار البيض، 1 ملعقة كبيرة ماء أو حليب. أعزائي وصفتنا اليوم حتبقى فطيرة باللحم، من الأطباق الجانبية اللطيفة جدا في شهر رمضان. في شهر رمضان بنحتاج دائما أطباق مريحة في الشغل، ونحاول دائما نخطط قبل بوقت. وصفة زي هاي بنكسب فيها وقت كتير مريح، لأنه العجينة بنعملها قبل بوقت. والحلو في الوصفة هاي إنه لو حتى حبينا نقدمها للسحور بتبقى مناسبة جدا جدا جدا. شو رأيك نوال؟ احنا حنبتدي بوصفات خفيفة عشان شوي شوي انت تكتسبي معانا المهارة. نبتدي وصفتنا، ممكن نبتدي بالعجينة أو نبتدي بالحشوة حسب ما أنتم بتحبوا. العجينة فيها تجهيز مسبق مريح طبعا. والعجينة زي ما قلنا بدها تحتاج ترتاح وقت، فدايما نعطيها حوالي ساعة من الوقت، بس الساعة هذه مش مقبل فيها، نعجنها ونتركها. خليني أبتدي في الحشوة عشان تلحق تبرد أثناء ما إحنا بنشتغل. الحشوة حسخن شوية زيت، ممكن أستعمل إذا حبيتوا زيت الذرة أو زيت الزيتون، هاللي بتحبوا، حوالي معلقتين من الزيت. عندنا فصين توم ححطهم على الفلفل عشان يبقوا جاهزين. اللحم وابتدي ما يتغير لونه. اعزائي المشاهدين، بس ينشف عنا اللحم نشوف بعد هيك خطوتنا التالية. اعزائي المشاهدين، هلا لون اللحم عندنا تغير. نوال من فضلك حتحطي لنا انت الخضرة. حنحط الفليفلة الخضراء والفليفلة الحمراء مقطعين زي ما شفنا مكعبات صغيرة. تمام. فينا نزود، احنا عندنا هون الفلفل الشطة، فينا نزود، ومحتاجين برضو البصل الأخضر وشوية البقدونس. لاحظي هالألوان الجميلة، حلو، تفتح النفس كثير. هدول قد ايه بضلوا على النار؟ ولا إشي، أنا حاط في النار خلص، مجرد تشويحة خفيفة خالص. اللحم عندي يعتبر استوى، حلو، والخضرة تضلها بهالجمال هذا. هلا بحتاج أحط شوية بهارات، ملح، فلفل.
فيكم تغيروا على فكره كميه نوع البهارات، تقصد اللي انتم بتقترحوه زي ما انتم بتحبوا. احنا اليوم مش مكترين بهارات، هنحط شويه ملح، وعندنا شويه كرة نوال، الفلفل الاسود، تفضل، ورشه من الكركم. الكركم بيعطيني طعم لطيف، وحنشوف هلا سوا طريقه الحشوه. هلا بضل عندنا خطوه اضافيه بس ما حنعملها هلا يا نوال. انا عندي حبتين بيض بدي اضيفهم مع اللحمه، اذا حطيتهم هلا واللحمه سخنه بتتماسك وبيبقى شكلها مش لطيف. من فضلك اعطيني طبق، بس خلينا نحط هالخضره، اقصد هاللحمه في طبق. تفضل. يبقى عندنا جاهز ويبرد شوي. خلينا امسك هذا هيك شوي. اوكي، حطي لنا اياه. يبقى بانتظار هاللحمه هي تاخذ شوي بعد دقائق تبرد، بقدر بعد هيك اضيف عليها البيض، ونبتدي اعزائي نجهز العجينه. العجينه كتير بسيطه، بس زي ما قلنا بدنا نعمل حسابنا انها تكون خمرت قبل بوقت واخذت راحتها. في مضرب العجين بجهزه بالطريقه هاي. اعزائي بالنسبه للطحين زي ما تعودنا دائما ما بنحط كل المقدار، حشيل شوي حوالي ربع كوب واخليه على جنب، اذا احتجته بضيفه. العجينه عندي كتير بسيطه، هحط الطحين، كل المكونات هحطها سوا، الخميره، السكر، الحليب، يعني واحنا عايزين ملعقه صغيره، بناخد ملعقه صغيره من البيكنج باودر تبقى ممسوحه بالشكل هذا، ووزعها برضو مع الخليط. هلا الاضافه اللطيفه عندنا في هذه الوصفه حبه البركه. حبه البركه هذه حتعطيني طعم وشكل جميل هيك، كانه نقط نقط سوداء. حتشوفوا شكلها بالاخر حيبقى كتير لذيذ. هذه اضافه ممكن اذا حبيتوا تحطوها ممكن تستغنوا عنها. ببتدي هلا اشغل الخلاط لثواني بسيطه بس تختلط عندي هالمكونات مع بعضها نوال، وابتدي اضيف الزيت، وعندي كوب من المي يبقى دافي شوي، واشغل الخلط. بس تتكون عندي العجينه اعزائي المشاهدين، بنشوف شكلها، واذا حبينا او حسينا محتاجه احط طحين بضيف لها طحين. حنشوف شكلها لما تنعجن كيف حتكون. نوال بدي اياكي تلقي نظره عشان تشوفي العجينه، هي تجمعت مع بعضها بس بتحسيها حلو يعني شوي لينه شوي يعني، فعشان هيك ما بدنا نحط كل مقدار الطحين، بنحط حوالي ملعقه كبيره، رشه خفيفه، ونشغل ما نكتر. كل ما كانت العجينه طريه كل ما اعطتنا نتيجه افضل. اعزائي المشاهدين خلينا نشوف بعد هيك كيف حيبقى شكلها. لاحظي نوال هلا القوام هذا، بنلاحظ انه العجينه ما عم تلزق في القاع، ما في عندي اي شيء في الوعاء، مسكت مع بعض، مسكت مع بعض وبنفس الوقت طريه. حلو. هلا لابد نعجنها شي 3 وبعد هيك. العجينه اخذت الوقت الكافي للعجن. في عنا شوية زيت، هاخد قطرات بسيطة من الزيت بإيدي. لاحظي شو بعمل بإيدي، بحطها هلا الحشو من العجين. ببتدي هلا باخد، فبتصير عندي هلال. عجبتك؟ عندنا نجوم